السلام عليكم خوتي خياتي، ان شاء الله تكونوا بخير والخير يا رب العالمين. كما راكم تشوفوا في هذا الصورة، هذا الشخص اللي راكم تشوفوا فيه راه يخدم في parking، وهذا المرأة اللي كاينة أحداه كان في بيناتهم سوء تفاهم. واش دار هذا البنادم؟ دار معاها واحد التكة كبيرة. خاوتي ما نطولش عليكم، نخليكم تشوفوا الفيديو ولا نعاود معكم بعد قليل. لكن قبل ما نبداو في الفيديو ما تنسوش الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس باش يلحقكم كل ما هو جديد. هرب الخدمة. أنا صورت هذيك. خاوتي اللي ما فهمش واش دار هذا مول parking لهذيك الطفلة، كانت بيناتهم مهاوشات، واش دار؟ نحى sécateur وضربها باللوشة. خاوتي بالكم من هادو لي صحاب les parkings، كل مرة يخرجوا بخرجة جديدة. حسبي الله ونعم الوكيل. لازم خاوتي تبارطاجيو هذا الفيديو باش يلحق للابن وتتخذ الإجراءات اللازمة معاه.